السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده على قناتكم صفاء ديليس. نتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله يا رب. وصفتنا لليوم غادي تكون عباره على بايلا، طريقه سهله وكتجي لذيذه بزاف في المذاق ديالها، فكنتمنى انكم تجربوها وتبعوا معايا الفيديو للاخير. ندوزو مباشره باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. فبالنسبه للمقادير غادي نحتاج هنا فخيضات ديال الدجاج، تقدروا تستعملوا الفخاض اولا حتى صدر ديال الدجاج. هنا عندي فواكه البحر هكذا مخلطين، هذا كوكتيل اللي كتباع هكذا. يمكن لكم تستعملوا الكروفيت كالامار، اي حاجه توفرت عندكم. عندي الروز اللي هنا سبق لي غسلته، وهنا عندي هكذا القليل من جلبانه، بصله صغيره اللي مقطعه مكعبات، عندي فلفله حمراء وفلفله خضراء مقطعه مكعبات هكذا شويه غلاض، وعندي فلفله خضراء وفلفله حمراء اللي خليتها هكذا طويله للتزيين. غادي نحتاج ايضا كروفيت هكذا يعني بالقشره ديالو، تقدروا تستعملوا اللي مقشر على حسب الرغبه. وغادي نحتاجوا اكيد حامض هكذا للتزيين. فغادي نبدا معكم بالتتبيله اللي غادي نحتاجو هكذا للدجاج، وايضا التتبيله اللي غادي نخلي للروز او للبايله. فهنا غادي ضفت هكذا القليل من الملح والابزار، ضفت ايضا هكذا تقريبا ملعقه صغيره هكذا من الخرقوم او الكركم. غادي نضيف سكينجبير تقريبا معلقه صغيره، وغادي نضيف ايضا القليل من الفلفل الاحمر او تحميره. غادي نضيف ايضا توم بودره، الا ما توفرش عندكم تقدروا تستعملوا يعني الثومه تحكوها رقيق وتستعملوها. غادي نضيف الدجاج القليل هكذا من عصير الحامض، وهنا غادي نستعمل هكذا موطارد الونسيان ولا موطارد عادي، ولا ممكن ما تستعملوش، المهم على حسب الرغبه ديالكم. غادي نضيف القليل من الزيت، انا استعملت هنا زيت زيتون، وغادي نخلط مزيان هاد المكونات. غادي نضيف لهم اكيد القليل من الماء، تقريبا واحد نصف كأس هكذا من الماء. ففي الاول ممكن تضيفوا غير كميه قليله من الماء حتى ديروا الدجاج هاد التتبيله، عاد ممكن انكم تزيدوا الماء الا بغيتوا باش الدجاج هكذا كيطيب مزيان وما كيتحرقش ليكم. بالنسبه للدجاج فانا فضلت ان هكذا ندخلو يعني الفران وغادي نطيبوه بوحدو. الا بغيتوا نتوما طيبوه مباشره مع البايله فكيمكن لكم كديروه هكذا في الاول يعني مع البصله وكطيبوه وكتخليوه كيطيب مباشره. الا استعملتوا صدر ديال الدجاج فبنفس الطريقه يعني كتحاولوا تقطعوا هذاك صدر الدجاج طريفات صغار وكديروه في الاول كيطيب مع البايله، كيطلق هذيك النكهه ديالو وكيطيب هكذا مباشره بلا ما تحتاجوا انكم تستعملوا الفران. وبالنسبه للبايله فيعني كيبقى لكم نتوما الاختيار، بغيتوا تستعملوا فيها الدجاج والحوت، بغيتوا تستعملوا فيها الحوت بوحدو، فعلى حسب داكشي اللي توفر عندكم. فحتى بالنسبه للحوت تقدروا تستعملوا غير الكروفيت والكالامار، تقدروا تستعملوا شي حوت عندكم. فالمهم داكشي كيبقى على حسب الرغبه. هنا هادوك الفخيضات ديال الدجاج من بعد ما شرملتهم بهذا الشكل فمن بعد كندخلهم الفران. يمكن لكم تغطيو عليه ببابي كويسون وبابي الومنيوم من الفوق وتدخلوهم كيطيبوا في الفران. كتشعلوا عليهم من تحت ومن فوق على نار متوسطه، ما كتزيدوش عليهم بزاف باش ما كيتحرقوش. مره كتبقاو مراقبينهم لا ينشفوا لكم من هذيك المرق اللي فيهم، وغادي نخليوهم حتى كيطيبوا مزيان وكيتحمروا. هنا مباشره خديت هكذا مقلاة كبيره، ضفت القليل من الزيت مع القليل من الزبده كنخلط بيناتهم، وضفت البصله غادي نخليها شويه حتى كتشحر هذيك البصله. ومن بعد ما كتشحر فكنضيف ليها فلفله اللي مقطعه هكذا مكعبات، غادي نضيف القليل من الملح والابزار ونحركهم هكذا غير بضع دقائق. من بعد كنضيفوا الروز اللي سبق لينا يعني وضعناه في الماء وصفيناه. انا كيف لاحظتوا معايا فانا خلطت ما بين الروز الصفر والروز الابيض.
نتوما ممكن تستعملوا اي روز توفر عندكم، فانا ما كانش بقات عندي كميه كثيره، داكشي علاش خلطت بيناتهم. يمكن لكم تستعملوا الروز اللي بغيتو، غير هو حاجه مهمه انكم تاكدوا تستعملوا الروز نوعيه جيده باش ما كيتعجنش ليكم. اولا ممكن تستعملوا الروز اللي كيكون خاص هكذا بالبايله، والكميه على حسب الرغبه ديالكم. انا هنا تقريبا استعملت واحد 2.5 كيسان. ضفت جلبانه وضفت هذوك التوابل اللي سبق لي حضرتهم هكذا معكم في زلافه. ضفت القليل من صلصه الحاره، القليل من صلصه الطماطم، اولا كتاخذوا واحد ملعقه صغيره عامره من مركز الطماطم كتخفوه بالقليل من الماء هو اللي كتستعملوه. غادي نحرك مزيان هذا الروز، فكنحاولوا نحركوه هكذا مزيان مع هذاك يعني الزيت والزبده باش ما كيتعجنش لينا. كنحاولوا هذاك الروز يعني كامل كيتلبس بهذيك الزبده والزيت. من بعد كنضيفوا هنايا كميه من الماء وغادي نغطيه هكذا بضع دقائق. غادي نخليه غير شويه يعني تقريبا يطيب لنا شويه هذاك الروز. من بعد غادي نكمل معكم الطريقه. فهنا من بعد ما طاب هكذا شويه الروز الى احتاج الماء فكتبقاو هكذا كتضيفوا. هنايا غادي نضيف هكذا تقريبا الروز خليته طاب هكذا تقريبا نصف طيبه. غادي نضيف هكذا فواكه البحر. هنا يمكن لكم تستعملوا كروفيت، كالامار، اي حاجه عندكم ممكن تستعملوها. غادي نضيف فلفله اللي خليتها هكذا يعني طويله للتزيين. تقدروا تستعملوا حتى فلفله صفراء الا كانت متوفره عندكم. مهم غادي نزين هكذا بهاد الفلفله. من بعد غادي نرجع نغطي عليه وغادي نخليه حتى كيكمل الطياب ديالو. وهنا فكيبقى لكم الاختيار، الا بغيتو تكملوا الطياب ديال هذا الروز هكذا غير فوق البوطه كتغطيو عليه وتخليوه كيطيب هكذا على خاطره. اولا كاين حل اخر هي انكم كديروه في شي مقله اللي كتدخل لكم الفران، يعني ما كتكونش فيها هكذا ايد ديال بلاستيك، وكتدخلوه يعني كتغطيوه وكتدخلوه الفران وكتخليوه كيكمل الطياب ديالو. فانا كملته غير هكذا على البوطه يعني ما دخلتوش الفران. ومن بعد كنزينو هكذا في الاخير بهذاك الفخيضات ديال الدجاج من بعد ما كيكونوا طابوا وتحمروا. وهنا بالنسبه لهداك الكروفيت فوضعته هكذا في مقله مع شويه هكذا ديال الزبده، ملح وبزار، وكنزين به. اولا يمكن لكم توضعوه مباشره هكذا فوق من هذاك البايله وكيطيب معاه هذاك البخار ديال البايله، فهو كيطيبوا لكم لانه ما كيحتاجش وقت بزاف الطياب ديالو. وفي الاخير فكنزينو هكذا بالحامض. يمكن لكم تزينوا ايضا بالقليل من القليل من المعدنوس اللي مقطع. وكتكون البايله ديالنا هكذا جاهزه. كنتمنى ان الوصفه تنال اعجابكم. وصفه سهله وسريعه دغيا كتحضر وكتجي لذيذه بزاف في المذاق ديالها. فإلا عجبكم الفيديو والوصفه ما تنساوش ديروا ليا جيم تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. بالنسبه للبايله فكاين فيها هكذا بزاف ديال الطرق هكذا في التحضير ديالها. هذه طريقه سهله. حاجه مهمه انكم تاكدوا الروز تستعملوا واحد النوعيه اللي ما كتعجنش، اولا تاخذوا الروز اللي كيكون خاص هكذا بالبايله. وكنتمنى ان الفيديو ينال اعجابكم. وبقى لي غير نقول لكم تلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. خليتكم على خير.